معكم عبد بأركان، طبيب بيطري في عيادة النجاح بير خادم. واليوم جينا نحكيو على عيد الأضحى المبارك. الأخطاء الشائعة اللي يطيحوا فيها الناس كي يختاروا الأضحية تاعهم، يقدر يشوف مثلا سيلان والتهاب في العينين، سيلان والتهاب في الأنف، السعال، العطس، الإسهال، ويكون الحيوان مشيان بزاف. يعني امور اللي المواطن يقدر يتفقدها بسهوله. جودة اللحوم كما تتأثر بالفترة تاع قبل الذبح وأثناء الذبح وبعد الذبح. قبل الذبح لازم الحيوان تاعنا ما يتعرضش للقلق والستريس، خاطر هاد لو ستريس واش يدير؟ يحبط له المناعة تاعو، وكي تحبط المناعة البكتيريا يتفوقوا على المناعة، ولهنا الكبش يقدر يصاب بالأمراض. من الافضل المواطن يخير مكان منحدر اللي فيه اون بتيت بونت، باش السوائل ولي ليكيد بيولوجيك كامل يحبطوا ما يقيسوش الاضحيه. لازم اليدين يكونوا نظاف، آلة الذبح تكون نظيفه، وبيان سور لازم ليكيب تكون عندها كفاءه. ادنى شك عند المواطن كي يشوف اللحم تاعو تغير في اللون ولا في الرائحه ولا في لا كونسيستانس تاع اللحم تاعو ولا في السوائل اللي يخرجوا، لازم يتصل بالطبيب البيطري. الطبيب البيطري يدير التشخيص العيادي. من بعد الطبيب البيطري هو اللي يقول اما يروح للحجز الكلي تاع المنطقه هذيك المعينه اللي دخل فيها الشك، ولا الحجز الجزئي، يعني ينحي اون بار ولوتر بار تكون صالحه للاستهلاك. مثلا المرض الاكثر شيوعا في الفتره هذه، في المناسبه هذه، هو الكيس المائي. السلسله تاع البارازيت كيفاش تجوز، الحيوانات لي كارنيفور ياكلوه، من بعد الطفيلي هذاك يتطور في الجسم تاع الكلب وتاع القط. لازم تعرفوا باللي القط ولا الكلب سي نوت ديفينيتيف، ما يبانش فيه المرض، بصح يطرحوا في الفضلات هذوك كي يتلاقاو، كي يلوتوا الخضر ومرات الاحيان الفواكه، الانسان لما يستهلكهم هنا وين يمرض. لازم تكونوا على بالكم باللي هاد الاعضاء لو كان في الاعضاء تاع الذبيحه تاع الاضحيه لو كان ناكلوهم مباشره، الانسان ما يصرى له والو. حنا برك نتفاداوهم ونقولوا بالفرنسيه باغ ريبونيونس، معناتها نعيفوا الكبده، نعيفوا الريه، دونك ما ناكلوهمش. بالك البنه تاني ما تجيش كيف، لكن لو كان ناكلوهم علميا صحيا الانسان ما يصرى والو. المشكله الكبيره هي كي نرميوهم في الخارج والكلاب الضاله تاكلهم. مواقف طريفة. كشخص عادي كل سنة ننتظر اللحظة وين لازم نرفدوا الكبش. نكون مع الأخ تاعي ولا مع العائلة تاعي، وتكون يكون فيه موقف يغلب الضحك وخطر ثقيل ويزلق وكطبيب بيطري الرسائل اللي تلحقني هي ماشي مواقف طريفة، ولكن رسائل تلحقني عشرات وعشرات في الصفحة. يصوروا الاعضاء ويبعثوا لي يقولوا لي ده صالحه للاكل ولا لا. وهذا الشيء مليح، حاجه مليحه، لانه مؤخرا العدد تاع الاطباء البياطره في تزايد، والاقتراب بين الطبيب البيطري والمواطن الجزائري عمره ما كان بهذا القرب كما هاد السنين الاخرى. انا الرساله نوجهها لهم انهم اول حاجه يرفقوا بالحيوان،
خاطر الدين تاعنا احنا مسلمين، والدين تاعنا يأمرنا بالرفق بالحيوان. وكي تجي تشوف مع الاخر الرفق بالحيوان راح يعطي لك جودة لحوم سليمة، من بعد انهم يذبحوا في شروط نظيفة، ويحافظوا على سلامة المحيط كي يرمي الأعضاء المريضة، وسلامة المحيط ما يرميش مثلا الهيدورا والصوف. يتوجهوا للطبيب البيطري وما يتقلقوش، والطبيب البيطري هو اللي يقول لهم إذا صالح للأكل ولا غير صالح للأكل، فيما يخص اللحوم والعضلات، وفيما يخص ثاني الأعضاء كالكبد والرئتين.